والجسدية. اهتموا بحالكم، كونوا مبسوطين. إذا أنتوا مبسوطين بهذا المكان اللي عم تعطوني فيه حب، فعن جد تكونوا مبسوطين. ليش بده يكون في أي شيء بده يوتركم ويضايقكم بالحياة؟ لا، ليه؟ قوتنا، قوتي بهالحياة، سبب نجاحي بهالحياة هو سبب واحد، هي محبتكم. الموسيقى سبب، بس صدقوني ما بتكون 1% قد محبتكم، لأنه أنتوا عم تسمعوني لأنه بتحبوني كأول مرحلة، وأنا بقدر هذا الشيء، وبدي إياكم أنتوا تعرفوا هذا الشيء وتعرفوا إنه نجاحنا مش مربوط بشيء غير بهي المحبة اللي الله أعطاني إياها. وبدعي لله، ما بدعي لله بكرة أعمل hit، وأمي ما بتدعي لي بكرة ابني يعمل أحلى غنية بالعالم، أمي بتدعي لي الله يحبب خلقه فيك. بحبكن أنا وبدي إياكن هيك دايما، والدنيا أكبر من هيك بكتير.